هذه كنت انايا كنقرا عند واحد الاستاذ. هذا الاستاذ الصراحة من النهار اللي دخلت عنده هو حط عليا. هذا الاستاذ هذا ديال الرياضه، ديال التربية البدنيه. المهم واحد النهار هضر معايا قال لي فلانه، قلت ليه نعم، قال لي بغيت نهضر معاك. هذا الاستاذ ماشي كبير، راه شاب، يكون ديك الوقيته عنده ديك 30. انا صراحة السيد جاني عادي، كيهضر معايا عادي، قال لي بغيت نهضر معاك. انا حسب لي فاش بغى يهضر معايا، صافي ما ديت ما جبت، قلت له واخا استاذ هضر راني كنسمعك. قال لي لا، الهضرة ما كتكونش هنايا. قلت له فين بغيتي نهضروا؟ قال لي الا كانت عندك شي ساعة خاوية منين نكمل معاك نخرجوا نهضروا على برا. هنا دخل لي الحجر مع الصباط. مع العلم داك الاستاذ شوية عينيه فالت، يمكن الناس كيتشكاو منه انه كيقيس فيهم. راكم عارفين فاش كنكونوا كنديروا الرياضة كيبغي يوريك كيفاش ديري كيفاش ديري. انا عمرو الصراحة قاس فيا شي طريقه ما مزياناش. كان كيوريني هكا بعض الحركات، ولكن ما عمرني حسيت به كيقيس فيا، غير هو الشوفات ديالو كانوا ماشي ديال لاباس. صافي انا فاش قال لي هذيك الهضرة بحال ما تقبلتش انا يقول لي نخرجوا على برا ونهضروا. قلت ليه يا استاذ الا كانت شي حاجة قولها لي انا كنسمع. قال لي لا، ما يمكنش نهضر معاك انا داخل المؤسسة. قلت له واخا، الا ما قريتش شي ساعة ان شاء الله نهضروا انا وياك. صافي داك النهار قريتو كامل، حيت كانت واحد الاستاذة حامله ودائما كتقول لك الوحم غالبه وكل نهار تقريبا كتغيب. المهم انا كانت عندي الحصة ديال ديك الاستاذ ديك النهار، قال لي الا ما قريتيش عندها خرجي عندي نتلاقاو شي بلاصة هنايا ونهضروا. ولكن داك النهار جات الاستاذة قريت، المهم مشيت بحالاتي. ملي شافني قريت صافي ما هضرش معايا. بقينا شي يومين كانت عندي الحصة عنده، عاوتاني ولا جبد عليا الموضوع ديال انه باغي يهضر معايا. واحد النهار وهي تشوفني واحد البنت كيهضر معايا الاستاذ، ملي خرجنا وهي تقول لي فلانه، قلت لها نعم. قالت لي شنو كان كيقول لك الاستاذ الفلاني؟ قلت لها كيفاش؟ قالت لي شفتو كيشوف فيك شي شوفات وكيهضر معاك، شنو علاش هضرتو؟ قلت لها وفاش كيهمك هادشي؟ بديت كنضحك، قلت لها شحال كتدخلوا في حوايج اللي ما كتخصكمش. قالت لي شوفي اختي انا راه بغيت غير ننصحك لوجه الله، هاد السيد هذا راه ما صالحش. قلت لها كيفاش؟ قالت لي شوفي انا راه ساقطه عام كنت كنقرا عنده، وهاد العام جيت عنده نيت. قالت لي العام اللي داز راني عنده كنت كنقرا التربية البدنية، وهاد العام راني جيت عنده نيت، وراه شنو وقع ليا معاه العام اللي داز شنو وقع معايا. قلت لها كل عام كيحط 3 4 ديال البنات في الشبكة وكيبقى يدير ليهم كيف ما بغا هو. قلت لها كيفاش؟ قالت لي السيد راه هذه هي المهنة ديالو، ماشي استاذ ديال التربية البدنية، هذا استاذ ديال اللف والدوران وديال التحرميات وديال دعوه الشر الكحل، وراه كيستدرج البنات بالطريقة ديالو. البنت خلعتني، ولكن انا صراحة ما تيقتش. قلت لها ويلي واش هو استاذ ومؤسسة قداش معروفة في المدينة ومشي يدير شي حاجة راه عرفتو راه غادي يخرجوا له على خدمته. قالت لي المهم راه ما عرفتوش كيفاش كيدير حتى ما كيخليش البنات يهضروا. قالت لي انا وحده من دوك الضحايا، وراه كيفاش وقع ليا معاه وراه كيفاش وقع ليا معاه. عاودت لي واحد القصة اللي صراحة خلاتني مشوكيه، وليت كنجتنب داك الاستاذ. فيما كتكون عندي الحصة كنحاول انني قبل ما تكمل الحصة ويصفر لينا ويقول لنا صافي كملنا، كنسلت كنخرج بحالاتي. بقينا الدورة الاولى كاملة هكذاك، ما كنتش كنعطيه الفرصة نهائيا فين يهضر معايا. هنا الوالدين ديالي كانوا كيوجدوا واحد المشروع وكانوا ملهيين فيه، انا كنت كنبغي غير نهضر ما كنلقاش معاه. وحتى واحد النهار عاوتاني شدني عايشه، داك النهار ما قريناش عند ديك الاستاذة اللي قلت لكم عليها، وهذا الشيء كان مورا العطلة. صافي فاش رجعنا من العطلة لقينا ديك الاستاذة اصلا مريضه ناعسه في السبيطار، كانوا كيقولوا لنا غادي يجيبوا لكم شي استاذه اخرى تعوضها يصبروا. داك الساعة عند داك الاستاذة ال physique ما كنتش كنقراها كاع. واحد النهار هي صافي ساليت معاها الحصة، مشينا لقينا الاستاذة ما كايناش، رجعونا قالوا لنا سيروا بحالاتكم، حيت عندنا هي الساعة الاخرى، كان عندنا ال maths في الاول موراها الرياضة وموراها ال physique. فاش خرجت من الساعة ديال ال physique ما لقيتهاش، كنت غادي بحالاتي للدار، حتى تلقى الاستاذ واقف كيشير ليا اجي اجي، شفتو من البعيد سباقني ومشى سبقني لواحد البلاصة كندوز منها يوميا، كنلقى كيشير ليا بيدي. ملي بديت كنقرب عنده كنشوف عرفتو هو الاستاذ ديالنا ديال التربية البدنية، مع العلم دخل بدل الحوايج في la vestiaire وخرج. ملي لقيتو هو وقفت قلت له نعم استاذ، قال لي هو فين ما داكش الله نتلاقاو شي بلايصه نهضروا. قلت له فاش بغيتي تهضر معايا استاذ؟ قول لي هنايا حنا بعادين على المدرسة. قال لي لا الطريق هذه كيدوزو منها الناس كاملين، وما بغيتش شي حد يشوفنا هكا واقفين، شنو بغيتي يقولوا علينا؟ قلت ليه واخا فين بغيتينا نمشي؟ قال لي غادي نمشيو لواحد البلاصة غير يلاه ما تخافيش. قال لي يلاه تركبي معايا، بغا يركبني معاه في الطوموبيل ديالو، ما بغيتش الصراحة نركب معاه. قلت ليه لا استاذ ما يشوفني شي حد راكبه معاه. قال لي غير ركبي اللور ما تخافي، يا عيا كاع يحصلك الوالد ديالك، انا راه استاذ كنقول ليه راني وصلتها ولا هادي، المهم شي كذبه انا اللي غادي ندبرها، انت ماشي سوقك، غير طلعي وكاع ما تخليش الناس زعما يلاحظوا لينا اننا كنهضروا. صافي طلعي تلقينا بلا ما ديري الشوهه. طلعت معاه في الطوموبيل، طلعت فعلا من اللور. الطريق كاملة هو كيشوف فيا غير من المرايه، ما هضر ما نطق، حتى لواحد اللحظة هو قال لي: مالكي ساكته؟ ياك ما.